السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا كويسين وبخير. يسعد الله اوقاتكم حبايب قلبي بكل خير ان شاء الله باذن الله. النهارده معانا قراءة مواليد برج الحمل بتاريخ 18/2026. النهارده السبت. ده تاريخك يا برج الحمل، تاريخك بس علشان مصداقية قناتك. قراءتك عامة ومفتوحة وتنطبق على جميع مواليد برج الحمل. النهارده يا حمل فنجانك مش فنجان عالي، ده فنجان المودة، فنجان الرحمة، فنجان الاستقرار، فنجان الأمور الجميلة بفضل الله. ماديا، عاطفيا، صحيا، كل ما انت عايز يظهر. الله أكبر، الله أعظم. الأذان هو يا برج الحمل، فده دليل قوي بإذن الله إن فنجانك النهاردة فنجان كله صدق، كله توقعات جميلة. هتنزل بالصلاة على الحبيب وباللايك الجميل، ويلا بينا نشوف فنجاننا فيه ايه النهاردة. بس يا حبايب قلبي هنستنى الأذان وبعد كده نرجع. يلا بقى يا مواليد برج الحمل نشوف الفنجان. طبعا احنا استنينا الاذان يا حبايب قلبي، وهنشوف دلوقتي ايه الاخبار عندك. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. شايفين الفروع اللي عندكم الخير؟ بسم الله بسم الله. بص يا حبايب قلبي، عندكم رقم 7. رقم 7 ده رقم الخير والفرح والهنا. مواليد برج الحمل فنجانكم بيصرخ، فنجانكم بيتكلم، خاصة في العمل والقرارات المهنية. عندكم كسر الطوق. ده دليل قوي ان الفترة اللي جاية هتاخدوا قرار جبار. القرار ده انتوا كنتم مأجلينه، اذا كنتم مأجلينه خوفا من ردة فعل حد حواليكم او خوفا من نفسكم. لكن السلطة اللي عندكم الفترة اللي جاية دي سلطة جميلة، وفي نفس الوقت في شخص أو في حاجة يعني هتخليكم في وضع وظيفة حلوة. انتوا داخلين على مرحلة الاستقلال التام، وبلاش تتراجعوا فيه أبدا، لأن الفرصة دي مش هتتكرر تاني. البعض منكم كمان شايفاه له في قاع الفنجان هنا سيف، والسيف ده سيف فارغ، فده معناه ان انتوا في طاقة مظلمة. ده معناه ان انتوا حبايب قلبي مقفلين على نفسكم الفترة دي خوفا من امور حواليكم، او خوفا من حاجة بتستنزف طاقتكم. ويمكن كمان في معركة بينكم ما بين شخص. الشخص ده هو اللي بيحاول يستنزف الطاقة بتاعتكم. ممكن يكون شخص مقرب ليكم او شخص زميل، لكن قراءتك بتقول ان انت هتكتشف حقيقة، وبالاخص حقيقة الشخص ده قريب جدا، وهيكون عندكم القوة ان انتوا تقطعوا علاقتكم بيه من غير كلام ولا من غير مناقشات. وده احسن قرار انتوا هتاخدوه، ومن غير ندم، وهترجعوا بقوة وهتكسروا الدنيا. الفنجان هنا بيأكد ان النصر عندكم، والهدوء اللي هيجيلكم من بعد المواجهة دي هتكونوا انتوا فعلا تستاهلوا، لان انتوا عانيتوا كتير جدا وتعبتوا. الفترة اللي جاية فترة الذهب، فترة الانتقالات والمفاجآت، خاصة في المال والنجاح. بسم الله ما شاء الله عليكم. في انفجار مالي او عرض غير متوقع، او حاجة انتوا ما كنتوش يعني في ترتيباتكم، مش مخطط لها، مش بتفكروا فيها. سبحان الله هتجيلكم فجأة. لكن انا عايزة اقول لحبايب قلبي، تجديد طاقة البيت. جددوا طاقة البيت. بيتكم فيه طاقة ركود، بيتكم فيه طاقة سلبية. محتاج منكم ان انتوا تحركوا بعد الاساسيات اللي في البيت. تحركوا، تنظفوا بيتكم كويس جدا. انا عارفه ان انتوا نضاف جدا، بس برضو عيدوا اعاده تنظيف البيت، لان في كركبه وفي زحمه. في كمان وضعيه جديده هتفتح بوابه رزق كانت مقفوله، دي اللي ظهرت لكم. خلوا بالكم يا حبايب قلبي، الكلام ده كله مش من فراغ، يعني مش من فراغ. انا ما بقولش كلام وخلاص، لا. الكلام ده هو ده الرموز اللي واضحة كوضوح الشمس في الفنجان اهو. هي واضحة جدا وانا بفسرها لكم. والتغيير اللي هيكون في حياتكم ده تغيير جذري، يعني بسم الله ما شاء الله عليكم. كمان انتوا هنا ظهر عندكم ميدالية، او ظهر عندكم قطعة ذهبية، وده معناه ان حالتكم النفسية هتتحسن الفترة الجاية وهتكونوا مبسوطين جدا. بص يا برج الحمل، اولا الفترة اللي فاتت انت كنت في حفرة، وفي نفس الوقت حاسس بالخنقة. حصل عندك مواجهة ما بين شخصين، او انت وما بينك وما بين الحبيب، بينك وما بين الشريك، بينك وما بين حد عدوك، بينك وما بين حد، الله اعلم. واكتبوا لي في التعليقات، قولوا لي كلامك صح، شجعوني علشان انزل لكم دايما قراءات باحدث التفاصيل. بص يا برج الحمل، انت هنا كان عندك مواجهة بينك وما بين حد. والمواجهة دي ما
ما كملتش، او حاجه انت خسرتها بمعنى اصح. بص يا برج الحمل، بص التعبان اللي بيبخ سم في حياتك. عندك مشاكل في الشغل برج الحمل، عندك مشاكل في الشغل او عايز تجدد الشغل بتاعك. بص الحمل، انت حاسس ان انت اتصدمت في اعز الناس ليك، حاسس ان انت اتصدمت في اعز الناس ليك. انت مش حاسس بطعم الحياة الايام دي بسبب الطعنات والمسؤوليات اللي انت فيها. مسؤولياتك زادت يا برج الحمل. بص يا برج الحمل، حد هيجي ويصالحك، حد هيجي ويصالحك. مين هو الله اعلم، بس حد هيجي يصالحك، والحد ده انت مستني ان هو يجي يصالحك، او مستني ان انت ترجع حقك منه. اتسرقت يا حمل، حد اخد مالك وخد فلوسك، او انت في حاجة حصلت عندك صرفت عليها فلوس. عندك ابراج مائية، ابراج مائية بتقدم لك المساعدة مع الابراج النارية. بص يا برج الحمل، انت هنا واقف وشايف ان انت واقف مكانك، ان انت مفيش جديد عندك. لا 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 يا حمل نهائيا. عندك تقدم في الحياة، عندك مشاريع جديدة. المشروع اللي انت خسرته كنت حزين عليه، لا، عندك حاجات جديدة، تفائل. بص يا برج الحمل، في حاجات كتيرة جدا في العيلة بتحصل عندك انت مش موافق عليها، او في حاجات بتتحط فيها غصب عنك، بس انت حاسس ان انت واقف من فوق وبتتفرج على كل الناس. لا، انا عايزاك تتفائل، تتفائل. بلاش خيبة الامل اللي في حياتك دي، بلاش خيبة الامل، تفائل، خلي في حياتك تفاؤل يا برج الحمل. الاستقرار انت بتدور عليه وبتبحث عنه، وبتدور على الحضن الدافي اللي هو يحتويك، لدرجة ان انت بيجي عليك وقت ما بتطلعش من المكان اللي انت فيه. النور ما بتبقاش طايق تشوفه. لا يا برج الحمل، ليه مهمومين؟ ليه فتاة الحمل هنا قاعدة وحزينة؟ ليه دايما دموعها سريعة، دايما دموعها قريبة منها؟ ليه يا برج الحمل؟ تفائلوا، اللي فات انسوه، حاولوا تجددوا في حياتكم، حاولوا ان انتوا تغيروا. فتاة الحمل دايما أنيقة، دايما عايزة تبحث عن الحرية، وبتبحث عن الاستقرار والعاطفة. وعشان كده دايما مفيش حاجه بتكمل عندكم، عشان انتوا دايما حزانه. يعني اقدر اقول ان برج الحمل قلبه مكسور الفتره دي، الطعن من الحبيب، او مفيش في مشاكل بينك وما بين الشريك، مفيش تفاهم الايام دي خالص يا برج الحمل. دايما بتحاول ان انت تعيش وتكمل وتستقر، بس دايما العين اكله كل حياتك، وزي ما قلت لكم عندكم بومتين في حياتكم. بص يا برج الحمل، خلي بالك وانتبه كويس جدا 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 من العزومة اللي حد هيكلمك ويعزمك عليها. احذر كويس جدا جدا. العزومة دي هتقابل فيها بعض الأشخاص اللي هم بيحبوك، وفيهم شخص بيكرهك. بص يا برج الحمل، بيتكلم عليك بالسوء، بيتكلم عليك بالسوء. مكالمة هتجيلك، المكالمة دي انت مش هقولك مستنيها، لا، بس هيبقى فيها عزومة، فيها لقاء. وانا قلت لك انت حصل عندك لقاء. كل ما بتحاول تجدد من نفسك وتجدد في حياتك، بتلاقي 1000 واحد يطعنك. ليه؟ بسبب الكلام، بسبب الكلام. في حد بيتكلم عليك كتير، حد بيتكلم عليك كتير. ليه الشريك مفيش تفاهم بينك وما بينه؟ بسبب العند، وبسبب انه في طرف ثالث داخل في العلاقة، طرف ثالث داخل في العلاقة. ابعد عن القلق والإحباط والحيرة، ابعد عن القلق والإحباط والحيرة، ودايما خلي تفاؤل في حياتك يا حمل. ليه كده يا حمل؟ ليه المشروع اللي انت خسرته حزين عليه؟ نحاول نجدده، نحاول ان احنا نبني حياة جديدة، بلاش التشاؤم. بص يا برج الحمل، هنا حزين قوي، حزين، ما مش عارف تنام، مش عارف تنام. بعض مواليد برج الحمل طبعا بيحط دماغهم على المخدة، بيناموا ويبصوا ان هم بيغرقوا في النوم العميق، علشان خاطر حياتهم دايما فيها تشاؤم. بص هقول لك على نصيحة برج الحمل، لازم تفهم النصيحة دي كويس جدا. مين اللي بيدخل اوضتك وبيجدد لك طاقة السحر؟ مين اللي بيدخل بيتك وبيجدد لك طاقة السحر؟ برج الحمل. للناس المتجوزين كان عندهم مشكلة من كام يوم بينها وما بين الشريك، وكانت واقفة على الطلاق، صح ولا غلط يا برج الحمل؟ برج الحمل للناس المتجوزين
حياتهم كانت واقفة على الطلاق من فترة، كانت واقفة على الطلاق من فترة بسبب ايه؟ بسبب واحدة دخلت البيت جددت لهم طاقة السحر، بسبب واحدة جددت طاقة السحر في حياتك اهي. نفض اوضتك يا برج الحمل، نفض اوضتك، اوضه النوم او اوضه الشقه كلها، حاول تغيرها، مش تغيرها، حاول تجدد تنظف. وهقول لك على حاجه، هات كوبايه ميه يا برج الحمل، علشان الحمل دايما حياته بايظه، كوبايه ميه يا برج الحمل، واقرا عليها قران. هنزل لك عيوني حاضر الايات القرانيه في التعليقات ان شاء الله باذن الله، ولو انا نسيت فكروني، اكتبوا لي في التعليقات يا جماعه، حاولوا تشاركوني. هنزل لكم الايات القرانيه اللي تقروها على كوبايه ميه. هنقول نجيب كوبايه ميه قد الفنجان ده، كوبايه، ونقرا عليها ايات قرانيه، ونحط فيها معلقتين ميه ورد وخمس معالق ملح كبار، وندوبهم كويس جدا جدا، ونجيب الكوبايه الصغيره كده اهو ونحطها عند بقنا ونردد ايات القرانيه اللي انا هكتبها لكم. وبعد كده نزود كوبايه الميه ونحطها ونرشها في اركان البيت كلها، ودايما نحط ملح في اركان البيت طبعا ما عدا الحمام. وحاول ان احنا نجدد البيت، يعني ايه، دايما نخلي القرآن شغال، دايما نخلي البخور. هقول لكم على حاجات كتيرة جدا جدا، علشان برج الحمل كان واقف على الطلاق اهو، واقف على الطلاق برج الحمل بسبب الست اللي دخلت وبتحاول ان هي تجدد لكم الطاقة بتاعة السحر علشان توقع بينكم وبين الشريك. البومتين اللي غيرانين منكم برج الحمل والله انا صعبان عليا، وعلشان كده حاولت ان انا اعمل له قراءة عميقة، قراءة فيها التفاصيل الجديدة ان شاء الله باذن الله. برج الحمل اول، يعني مش هقول لك اول اسبوع بس، ما بين الاسبوع الاول والتاني هيبقى عندك مشكلة. المشكلة دي بسبب مكالمة تليفون، هتكتشف حقيقة. خلي بالك كويس جدا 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 انه اللي هيجي يقول لك الحقيقة هيكون انسان كذاب. الشخص اللي هيجي يقول لك الحقيقة هيكون انسان كذاب، ما تحاولش تصدقه، مش اي حاجة نصدقها يا برج الحمل. في ناس كتيرة جدا جدا جدا، وفي الطبق وراك شياطين، في الطبق وراك شياطين، وراك بومتين. احذر يا برج الحمل، شهر ابريل عندك حد هيجي يقول لك على كلام كذب، هيتبلى، او هقولك ان هو هيحاول ان هو يستغلك ويستغل تفكيرك. لا يا حمل، خليك ماشي زي ما انت. للناس العزاب، الناس العزاب عندك فرحة حلوة جدا جدا جدا، ولو ما كانتش فرحة فهي مكالمة تليفون فيها رجوع بينك وما بين الشريك. بص يا برج الحمل والله العظيم فنجانك بيدل على الخير وعلى البشرة السارة، الأخبار الجميلة. طيب بص يا برج الحمل، بص عندك لمة بأطفال، والله العظيم عندك لمة بأطفال اهي. انا بس اتمنى حد يشوف الرموز الجميلة. بص يا برج الحمل عندك لمة بأطفال، ابعد عن التشاؤم وعن الحيرة، عندك ان شاء الله باذن الله اخبار حلوة. طيب الناس اللي بتدرس اهي قاعدين وحزانه وحاطين ايدهم على خدهم وبيحاولوا يفكروا في الدراسه، بيحاولوا ان هم يكونوا حاجه كويسه. طيب عندك اول حاجه يا برج الحمل اخبار في العمل، اخبار في الحياه، ابعد عن التشاؤم، انا كل كلمه برددها لك ابعد عن التشاؤم. صلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. بص الخوف اللي عندك، خايف على الشريك او خايف ان انت تتفصل عن الشريك. جدد الطاقه يا حمل، جدد الطاقه الايجابيه، ابعد عن الطاقات السلبيه. بص يا برج الحمل، حد عندك في حياتك مطلع عينك، حد بحياتك مطلع عينك، دايما بيتحكم في تفاصيلك، دايما بيتحكم في كل حاجة تخصك، في لبسك، في اسلوبك، في طريقتك، الله اعلم، اخوكي ابوكي امك اختك جوزك حد انت مرتبطة بيه. طيب ايه الحل؟ ايه الحل علشان ما يتحكمش فينا، وعلشان خاطر ما يحاولش ان هو يستغلنا او يحاول ان هو يكتم حريتنا؟ التفاهم، التفاهم، ونستغنى عن العند. الحمل عنيد جدا، طب نعمل ايه؟ ان احنا نحاول نكسب الشخص اللي قدامنا. طب نكسبه ازاي؟ طبعا مش بالكذب، مش بالكذب يا حمل، لا، بالتفاهم، نفهم الشخصية اللي قدامنا. وأنا هنزل لكم قراءات تانية، أو هنزل لكم إزاي نفهم الشخصية اللي قدامنا. أي حاجة يا برج الحمل اكتبوها لي في التعليق، وأنا إن شاء الله بإذن الله ربنا يقدرني، بس عشان أنا عندي شغل تاني بحاول إن أنا أنزل لكم قراءات جديدة، بس عشان خاطر الشغل بتاعي. طبعا أنتوا هتدعموني وهتقولوا لي اللي أنتوا عايزينه في التعليقات. برج الحمل
حاول تفهم الشخصية اللي قدامك، حاول ان انت تفهمها. ولو عايزين تكتبوا لي في التعليقات ازاي نفهم الشخصيات، او تكتبوا لي برج وبرج، انا هقول لكم تفهموا الشخصيات ازاي وهرد عليكم ان شاء الله باذن الله. برج الحمل، علشان تكسب الشخص اللي هو دايما بيتحكم فيك، وعشان تكسب رضاء عنك، بالهدوء. بالهدوء يا حمل، مش بالعند. ابعد عن العند، بلاش ان انت تعاند قصاده. الشخص ده انت مخليك مش مرتاح خالص، او الحد ده مخليك مش مرتاح، دايما حزين ودمعتك على خدك. ده للناس الناس اللي هم مرتبطين وبيحبوا. بص يا حمد، بص، والله عندك خبر حلو هيجيلك ويفرح قلبك والله. طب بص يا حمد، اكتبوا لي في التعليقات، قولوا لي سمعتوا الخبر ولا لسه هتسمعوا. بس انتوا لسه هتسمعوا الخبر ده، هيفرح قلبكم وهيجدد لكم الطاقة. هو خبر بسيط بس هيجدد لكم. بص هنا، بص الورقة اللي هتمضيها. الورقة اللي انت هتمضيها فيها خير، فيها رزق، فيها حاجات كتيرة جدا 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 يا برج الحمل. والله قلبك هيفرح. والله انت بتقول يا رب اديني اديني خبر يخلي دموعي تنزل تنزل على خدي، او نقول فرحة تدمع ليها العين. بإذن الله بفضل ربنا سبحانه الله وتعالى، الفرحة دي هتدمع عيونك ليها، وهتقول اللي كانت بتقرا الفنجان صادقه. وهتكتب لي في التعليقات صلي على الحبيب عليه افضل الصلاه والسلام. يا رب تكون كل القراءات حقيقيه، يا رب يكون التفاؤل والخير والصبر وطاقه الانتظار اللي احنا اصبرناها والاشتياق والحب يكون من نصيبنا ان شاء الله باذن الله. في حاجه انت عايز تعملها خلال الايام اللي جايه، ايه هي يا حما؟ ايه هي يا حما؟ اهي. في حاجه انت عايز تعملها ومش عايز تقول عليها لحد، ما قايلش عليها لحد خالص، مستني ان انت تعملها. بص الابراج الناريه، الابراج الناريه والله بتساعدك. مين العدو عندك اللي هو لابس وشين؟ مين العدو اللي عندك لابس وشين؟ عدو عندك لابس وشين يا برج الحمل. بص الحفره اللي انت وقعت فيها، شايف الحفره؟ شايف الكلام اللي عليك؟ صحيا يا حمل، صحيا، صحيا يا حمل. بص الصحه عندك أول حاجة ألم في رجلك، ألم في جسمك يا برج الحمل. الصداع المستمر بسبب بسبب إيه؟ مش هقولك بسبب التفكير، ومش هقولك بسبب الحيرة والخوف اللي احنا اتكلمنا عنها في أول القراءة، بس عندك حاجة تعباك أنت يا برج الحمل. عندك حاجة تعباك أنت يا برج الحمل. إيه هي؟ أنت أكتر واحد عارفها. عندك حاجة تعباك يا برج الحمل، الله أعلم هي إيه، بس الحاجة اللي تعباك دي مؤثرة على حياتك بشكل كامل. نزور الطبيب ونحاول ناخد علاج علشان خاطر نسكن الألم اللي في جسمنا. بعض مواليد برج الحمل بيشتكوا من معدتهم. طبعا القراءة تتطابق على كذا شخص، منهم بيشكي من معدتهم، ومنهم دخل وعمل عملية. برج الحمل ممكن يكون عمل عملية، بيشكي من معدته، عنده ألم في مفاصل، عنده الألم في المفاصل. ممكن كمان يكون رجلك اليمين بتوجعك، الصداع. وعندك برج الحمل حصل عنده نزيف، جيوب الأنفية، أو حاسس إن هو حصل عنده إجهاض، خسر حاجة معينة في حياته. برج الحمل خسر طفل يعني، برج الحمل أو حد في العيلة عنده خسر طفل. بس إن شاء الله بإذن الله عندك تعويض، تعويض كبير جدا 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 من ربنا. والله العظيم القراءة دي قراءة صادقة جدا، ما فيهاش أي كلمة كذب. بس تفائل بالخير دايما، خلي حياتك فيها تفاؤل، خلي حياتك فيها تحسن. ارمي الهموم ورا ظهرك، انسى الماضي اللي جرحك واللي خدعك واللي كسر بقلبك، انساه. حاول تجدد من نفسك، مفيش اي حاجه تستاهل. النهارده عايشين يا برج الحمل، بكره ما نعرفش احنا فين. امبارح فات، حاول تجدد في الايام اللي جايه. ابعد عن اي حاجه توجعك، ابعد عن الناس اللي هي مزعجه، الناس اللي بتطلع عينك، الناس اللي بتعمل لك شبكه. ده بقول لك على حاجه، في حد في حياتك بيحاول ان هو يكشف اوراقك القديمه، صح يا برج الحمل؟ حد بيحاول ان هو يدور في حياتك القديمه، يعرف انت عملت ايه، يعرف انت كان في ايه في حياتك، يعرف انت ايه.
بص يا برج الحمل، اقول لك على كام نصيحه لما تتعرف على حد جديد وتدخل مع كلام مع الشريك. بلاش تحكي عن الماضي بتاعك، انسى الماضي. قول له انا عايش النهارده، ما عشتش امبارح، وانت كنت معايا النهارده فانت تبقى معايا من النهارده. انسى، جدد. اتطعنت كتير، اتغدرت كتير. طيب هقول لك على كام حاجه كده، وهقول لك الاول على باقي الفنجان وبعد كده نكمل اللي احنا عايزين نقوله. بص يا برج الحمل، بص يا برج الحمل، أول 10 أيام من الشهر عندك لقاء مع شخص أنت مش بتطيقه نهائيا، عندك لقاء مع شخص أنت مش بتطيقه. بص يا برج الحمل كمان، بص، القضية اللي أنت مستنيها هتكسبها. ممكن ما تكونش قضية عند بعض الأشخاص، ممكن تكون حاجات تانية، مش لازم تتطابق على إن كل الأشخاص عندهم قضية. القضية بالخير عاطفيا. عندك فرحة حلوة، عندك فرحة حلوة، بس اهدى كده. عندك رجوع حبيب، عندك مكالمة هاتفية جميلة، عندك حد أول رمضان كل سنة وانتوا طيبين هيتصل بيك ويقول لك كل سنة وانت طيب. حد هيفرح قلبك، عندك لقاءات جميلة، عندك لقاء كمان مع راجل مهم، راجل مهم مع تقديم عمل، مع حاجة مهمة جدا إن شاء الله بإذن الله. طبعا أتمنى لك كل الخير وكل التفاؤل وكل الحب وكل حاجة جميلة يا برج الحمل. برج الحمل اتظلم، برج الحمل بيدور على الاستقرار وعلى الحياة الهادية. برج الحمل عنده قضية بالمحكمة بالخير. برج الحمل عنده مشاكل مادية وكمان عائلية، دايما حياته المادية واقفة وبيحاول يجدد، بيحاول يبني مشروع جديد، بيحاول يأقلم من حياته في حاجات جديدة. انسى الخوازيق والطعنات اللي انت خدتها من اقرب الناس ليك. عايزه اقول لك ان اقرب الناس ليك يا برج الحمل هم اللي اخدوا حقك، مش هقول لك مين، بس اقرب الناس ليك هم اللي اخدوا حقك. انت كل ما بتقع بتقاوم من جديد وبتحاول تبعد عنك التشاؤم. بعض مواليد برج الحمل من كتر التعب والحيرة والخوف بيحطوا دماغهم على المخدة، بيناموا بيغرقوا في النوم. والبعض التاني بيحاولوا ان هم يدوروا على الحياة الهادية، ودايما عندهم لما بييجوا يناموا بيحسوا بان هم مش قادرين يناموا. طب نعمل ايه؟ نخلي دايما الدعاء في حياتنا، يخلي دايما الاستغفار والاذكار الجميله والدعاء الحلو اللي هو بيغير القدر في حياتنا. انا هكتب لكم دعاء لراحة البال، ودعاء ان احنا نحصن نفسنا من كل اي حاجه تاذينا. برج الحمل، نصيحتي لشهر ابرايل، ما تحكيش عن اي حاجه في حياتك، خليك كتوم بقى يا حمل زي ما كنت انت كتوم. خليك انت احسن من غيرك بالعقل، بالعقل مش بالتصرفات. خليك احسن من غيرك بالعقل. اكتم، ما تتكلمش عن حد، ما فيش صديقه ولا صديق ولا حد كويس يا برج الحمل. اكتم عن كل حاجه، عن اي حاجه تفرحك بلاش تحكيها. وبكده يا حبايب قلبي نكون خلصت قراءتنا النهارده. يا رب قراءتنا تكون عجبتكم ونالت مرادكم. انتظروا مني كل ما هو جديد من اجل عيونكم. هننزل باللايك الجميل وبالتعليق اللي بتصلوا بيه على الحبيب، واهم حاجه يا حبايب قلبي تدعموني باللايك، ونشوفكم في فنجان جديد مع توقعات جديده. تحياتي لكم.